من جديد أهلا بكم. أظهرت مشاهد مصورة لحظة نقل ناصر الزفزافي زعيم الاحتجاجات في منطقة الريف بشمال المغرب إلى مقر الشرطة. الشرطة المغربية اعتقلت الزفزافي بتهمة ارتكاب جنايات وجنح تمس بالسلامة الداخلية للدولة. وتجددت التظاهرات في عدد من المدن المغربية، فيما حملت ثلاثة أحزاب وزير الداخلية مسؤولية ما وصفته بجر منطقة الريف إلى المجهول. الحرية الفورية للمعتقل السياسي. هتف المئات في شوارع الحسيمة المغربية عقب اعتقال ناصر الزفزافي زعيم الحراك الشعبي، ومعه أكثر من 70 شخصا شاركوا في الاحتجاجات الشعبية. 7 أشهر مرت والمتظاهرون يفترشون شوارع المناطق الريفية رافعين مطالب اجتماعية. مسيرة أبناء الحسيمة تمديدا السياسة، الاختطاف، سياسات الاعتقالات التي طالت خير شباب وبنات هذا الريف الحبيب. لماذا؟ علاش؟ لأن هاد الناس خرجوا باش يطالبوا بمطالب عادلة ومشروعة، مطالب كينص عليها الدستور المغربي. الفقر والبطالة والتهميش هي الفتيل الذي أشعل الاحتجاجات في الحسيمة. شوارع هذه المنطقة الشمالية لم تعرف الهدوء عقب وفاة بائع السمك محسن فكري سحقا داخل شاحنة لجمع النفايات. الرجل كان يعتصم بها لمنع مصادرة أسماكه، ومنذ ذاك عمل ناصر الزفزافي وهو شاب 30 يعاني البطالة على حشد أبناء المنطقة الريفية في الشوارع للمطالبة بالتنمية ورفع التهميش. الناطق باسم الحكومة المغربية مصطفى الخلفي كان قد أكد أن مطالب سكان محافظة الحسيمة مشروعة، لكنه اتهم أطرافا محلية بالسعي إلى خلق حالة من الاحتقان الاجتماعي والسياسي بالمحافظة. وردا على حملة الاعتقالات الواسعة التي نفذتها الشرطة المغربية، طلب المتظاهرون بوقف التحركات الأمنية المكثفة التي تشهدها مدينة الحسيمة منذ أيام. ومن الرباط ينضم إلينا الكاتب والمحلل السياسي السيد إدريس العيساوي. أهلا بك سيد إدريس. هل يمكن القول بأن المنعطف الذي تمر به المغرب هو وعر وخطير، وإلى أي مدى هي على حافة بركان وكلمة السر هل كان ناصر الزفزافي؟ أنا أعتقد أولا الكلام ما يقع اليوم هو يقع بطبيعة الحال في محافظة الحسيمة شمال المغرب، والمدن الأخرى فهي مدن تعيش أوضاع طبيعية جدا وليست على حافة بركان. ولكن اليوم يجب أن نقر بأن فعلا الأوضاع استمرت بشكل يجعل هذه المنطقة تذكرنا بأحداث سابقة لها عاشها المغرب في سنة 80 84 90 لما خرجت مجموعة من المواطنين المغاربة يطالبون بحقهم في الشغل، يطالبون ما سمي حينئذ بقضية الخبز. منطقة الحسيمة. ألو؟ نعم أنت على الهواء معنا سيد إدريس، هل تسمعني؟ شكرا. تفضل أكمل فكرتك. نعم. فأنا أقول على أن هذه ما يحدث اليوم في الحسيمة هو ناتج عن مشكل أساسي في اعتقادي، ألا وهو انعدام الصلات بين يعني كل المناطق، كل يعني المسائل المؤثرة، أي أذكر الأحزاب السياسية، المركزية النقابية، الهيئات المنتخبة على المستوى المحلي التي تعطلت ولم تستطع أن تأخذ بعين الاعتبار كل هذا الحراك الذي كما قلتم بدأ. طيب سيد إدريس، يعني المسؤولية